السلام عليكم. صراحة انا ما شفتش الشوط الثاني وما شفتش البيت ديال جنوب افريقيا وما غنشوفوش، وما شفتش ضربه الجزاء اللي ضيعها حكيمي، حيت عصبني الشوط الاول، عصبني المنتخب وعصبني التعليق ديال جواد باده. جواد باده خويا، مع احترامي ليك، كنحترم فيك هذاك الحماس ديالك وكتبغي بلادك، ولكن راك ما كتعرفش تعلق، راك غير كتخور بالعربية تاع عربت. ملخص ديال التعليق ديال جواد باده في الشوط الاول، ملي تكون الكره عند جنوب افريقيا كتسمعو كيقول لك ناري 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 حفظنا الله، ناري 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 قودناها، صافي. وملي تكون الكره مع المنتخب المغربي، ناري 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 ضيعناها، ناري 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 زقناها، صافي. هذا هو الملخص ديال جواد باده. جواد باده خويا خصك تتعلم التعليق، حيت عصبتينا الشوط الاول. يعني الا حيدنا الصورة في الشوط الاول وسمعنا غير الصوت ديال جواد باده، غتقول جنوب افريقيا ضيعت شي 20 فرصة محققة والمغرب ضيع شي 10 فرص محققة، وهو اصلا ما كاين والو، غتخربيق في الشوط الاول. 30 دقيقة الاولى سليم املاح مسكين تقاد ليه المازوت. عاودوا شوفوا الماتش، 30 دقيقة الاولى املاح ما بقاش قادر يمشي، ماشي نقول لك يجري ولا يتدخل على المهاجمين ديال جنوب افريقيا، لا السيد ما بقاش قادر يمشي اصلا. زلزولي خصو يوقف كره ويمشي يدخل شي عام la salle يربي شوية القوة البدنية، حيت المهارة بلا قوة بدنية راه ما ساويه حتى شي وزه. ميسي اللي حتى هو برغوت غير قدك الزلزولي، راه كانوا كيدخلوا فيه اقوى المدافعين في العالم، وهذوك اللي في جنوب امريكا اللاتينية بحال الصمات كيضربوا فيه وكيطيحوا. انت صاحبي ما قادرش تشد كره وحده. عدلي zéro، أوناحي zéro، حكيمي ما بانش البطولة كاملة، باش ما نقولوش غير هذا الماتش، حكيمي البطولة كاملة هو ما كاينش اصلا. داك النصيري جوج كوشيات هذا الماتش هذا، جوج زيروات. المزراوي ما نظلموش الا راجع من اصابه. الركراكي بان لي خرج من التركيز ديالو في الماتش ديال الكونغو اصلا، وعرفوا كيفاش يخرجوا من التركيز ديالو. سيد دخل في هذيك المهاترات وفي هذاك التخربيق. واش الركراكي انت رابع العالم، جاي باغي دي كاس افريقيا، لاعب مع جنوب افريقيا، لاعب لي دفاع ومتحفظ، كتلعب على الهجمات المرتدة. اللي باغي يدي كاس افريقيا راه كيلعب هجوم، يدخل مع اي فرقه، السنغال، كوت ديفوار، مالي، يدخل باش يربح جوج ثلاثة. ما عندناش حنا مهاجم، بلا ما نضحكوا على راسنا. الفرقة اللي باغا تدي كاس افريقيا خصها مهاجم. حنا لا نصيري لا الكعبي ما عندناش. كنقول لك profil ديال المهاجم، يعني مثلا تهضر على مصر عندهم مصطفى محمد profil ديال المهاجم، شي الجزائر واخا خرجات عندهم بونجاح profil مهاجم، واخا كيضيع ولكن profil ديال المهاجم. حنا ما عندناش مهاجم، المنتخب كامل ما فيش مهاجم. انت جاي باغي دي كاس افريقيا خصك تكون عندك فرقه، خصك تلعب باش تفوز بالكاس. انا هذا الماتش فكرنا في الماتشات ديال الوداد الاخرين مع سان داونز. سان داونز كتماركي لك بيت، الوداد كتبقى تخور، الوداد ما عندهاش مهاجم، كتبقى كتخربق، تقول هذاك البحري بحالو بحال النصيري حتى هو كيجري. صافي فكرنا في الماتش ديال الوداد وسان داونز، واستحقوا الصراحة جنوب افريقيا.